ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والسلام على عباد الذين اصطفى. أما بعد، يا إخواني، إني أريد اليوم أن أملي أمامكم مشاعري وأحاسيسي حول الصلاة وأهميتها، فألتمس منكم أن تستمعوا بغاية من الشوق والنشاط. يا إخواني في الدين، إن الصلاة لها أهمية كبيرة في دين الإسلام. إنها ربط وثيق بين الخالق والمخلوق. إنها أساس متين للدين الحنيف المبين. إنها حد فاصل بين الكفر والإسلام. إنها منجا الخاشعين ومأوى القانتين الساجدين. إنها تزيل الخبث وتنفي الفواحش. إنها وسيلة لنزول الخيرات وذرية للبركات. إنها تروض النفوس وتنور القلوب وتحذب العقول. إنها تشعل نور الهدى ومصابيح الإيمان. إنها تعود القلوب للأفعال الحميدة والخصال الرقية، فتغض البصر وتنهى عن الفحشاء والمنكر. إنها تؤثر تأثيرا صالحا في قلوب المسلمين ونفوسهم، ولها سيادة على الأفئدة الهاوية، ولها سلطان غالب على الأفكار الطاغية، ولها رئاسة جسيمة على الشهوات الباطلة الدنية، ولها زمام على الأرجاس الخلقية، ولها منع قوي عن الشيطنة السائغة في العالم كله التي ليس لها علاج مؤثر عند الحكمات العالمية والقوانين النافذة الغالبة. وآخر دعوانا الحمد لله.